بسم الله الرحمن الرحيم. الأسد والعسل. كان الذئب هو الصديق المقرب للأسد، وكان لا يحمل هم طعام أبدا. ومنذ أصول الدب إلى الغابة وتقربه من الأسد، والذئب لا يرضى عن هذه المحبة التي نشأت بين الاثنين. فكر الذئب في الانتقام من الدب، وعندما علم بمرض زوجة الأسد ذهب لزيارتها. وهناك سمع الثعلب الطبيب يقول للأسد: لقد تجمعت الحشرات الضارة فوق جسد زوجتك وأصابته، ولا بد من دهن جسدها بالعسل حتى تشفى وتعود كما كانت. أسرع الذئب وذهب إلى الدب وقال له: لقد علمت أن النمر الذي يكرهك كثيرا وزع لك سما في جرة العسل التي تأكل منها، فخذها وألقها وسط البحيرة حتى لا تسبب ضررا لأحد. عاد الذئب إلى الأسد وقال له بحزن: لقد ذهبت إلى صديقك الدب ليعطيني جرة العسل التي يمتلكها كي يدهن مولاي جسد زوجته، ولكنه شرب ما بالجرة ثم ألقى بها بالبحيرة. ذهب الأسد غاضبا إلى الدب ومعه بعض الحيوانات، فاستقبله الدب بفرحة كبيرة، ثم سأله: ما بك يا صديقي؟ أراك حزينا غاضبا. أخذ الدب جرة العسل وألقى بها داخل البحيرة، وشكر صديقه الذئب. قال الأسد: لأنك علمت أن الشفاء زوجتي في العسل فتخلصت منه. قال الدب: لقد أخبرني الذئب أن بالعسل سما فألقيت بها في البحيرة. فهم الأسد الحكاية، وأن الذئب أراد الوقيعة بينه وبين صديقه الدب الذي ألقى بنفسه في البحيرة، ثم عاد بجرة العسل مغلقة وقدمها للأسد قائلا: خذها وافعل بها ما تشاء لعل شفاء زوجتك يتم. عاد الأسد والحيوانات إلى زوجة الأسد وبحثوا عن الذئب فلم يجدوا له أثرا، ثم علموا أن الذئب هرب ولن يعود مرة أخرى.